السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في قناة بوابة الإنترنت والتكنولوجيا. هذا الفيديو هو الجزء الثاني من أسرار وحيل وبرامج مخفية في الويندوز. إذا لن أطيل عليكم وسنبدأ مباشرة بعد هذا الفاصل. إذا أول حيلة وهي حيلة سريعة، وهي هز نافذة لتصغير باقي النوافذ. فإذا كنت تعمل على عدة نوافذ وهي مفتوحة غير مصغرة، كما عندي الآن عندي نوت باد أو بلوك نوت، تاسك مانجر، فايل اكسبلورر، وورد و VLC، يعني كلها مفتوحة، يعني كما ترون هي على الشريط المهام مفتوحة. بالتالي مثلا أنا أريد أن أبقي فقط على هذه النافذة مفتوحة، يعني وكل باقي النوافذ قم بتصغيرها في شريط المهام. فليس عليك أن تقوم بالضغط هنا أن مينيمايز في كل نافذة على حدة، لكن فقط ستقوم بهذه الحيلة. إذا كل ما عليك فعله هو أن تقوم بالضغط على الشريط العلوي للنافذة المراد الإبقاء عليها، وذلك بالضغط على الزر الأيسر للماوس والاستمرار بالضغط عليه. ثم الآن أقوم بتحريك النافذة سريعا يمنة ويسرى، بالتالي يعني تحرك الماوس سريعا هكذا. كما ترون قام النظام بتصغير كل النوافذ في شريط المهام. إذا سأقوم بنفس الحيلة، يعني بالإمساك بالشريط العلوي للنافذة ومع الاستمرار بالضغط على الزر الأيسر للماوس تحريك يمنى ويسرى، ترجع كل النوافذ التي تم تصغيرها تلقائيا. مذهل أليس كذلك؟ إذا نمر إلى الحيلة الثانية. إذا كنت ترغب في معرفة جميع التفاصيل عن حاسوبك بما فيها معلومات الهاردوير وبيئة السوفتوير، فغالبا يعرف معظمكم أننا نستطيع ذلك من خلال برامجات نستطيع تحميلها، لكن هنا سنستطيع ذلك بدون برامج. فهناك أداة موجودة أو متواجدة بشكل أساسي داخل نظام الويندوز تمكننا من الوصول إلى معلومات مفصلة عن الكمبيوتر وكل قطعة فيه على حدة. إذا لفعل ذلك نضغط على من لوحة المفاتيح على ويندوز R، ثم نكتب MS Info 32 ثم نضغط. كما ترون فتشاهد هنا جميع إمكانيات الجهاز ومكوناته، مع وجود هنا find what، هذه الخانة هذه تكتب يعني تبحث على عنصر محدد من مكونات الحاسوب، يعني ستجد مجموعة من الأمور. ستجد مثلا إصدار النظام، الشركة المصنعة، نوع النظام، تشغيل أو نواة النظام، إصدار البيوس وتاريخه، يعني الشركة المصنعة للوحة الأم يعني المذر بورد، ومعلومات يعني الرام، يعني الكثير والكثير من الأمور. حتى بالنسبة للدرايفرز والموجودة في النظام لديك، يعني كثير من الأمور ستجدها، والسيرفيسز. هنا الهاردوير ريسورسز، وهنا المكونات يعني مثل سي دي روم، يعني المعلومات عن سي دي روم لديك، الملتي ميديا مثلا الأوديو كوديك الموجود في حسابي ستضغط يعني تنتظر قليلا، ديسبلاي وهي كارت الشاشة، ساوند ديفايس يعني الصوت وغير ذلك. يعني يمكنك يعني البحث هنا في ما تريد يعني، ويمكننا هنا البحث عن sound والضغط find. هذه يعني المعلومات حول كارت الصوت. إذا هذا ما يخص باختصار هذه الأداة. إذا كنت تشك أن حاسوبك أصبح فيه برمجيات تجسس أو برمجات ضارة وتروجن أو ملفات مالوير، فهناك أداة مجانية موجودة في الويندوز تقوم بفحص حاسوبك، فتقوم بحذفها وإزالتها، تقوم يعني بإزالة أغلب أنواع البرمجيات الضارة والخبيثة. هذه الأداة تسمى Windows Malicious Software Removal Tool، وهي أداة تكون مدمجة في غالب الإصدارات الويندوز. فإذا كانت لديك ويندوز خام يعني أصلية غير معدلة، المهم تكون يعني ليس بها مشكل، فبالتالي ستجدها مدمجة بدون الحاجة لتحميلها من موقع مايكروسوفت. إذا للذهاب إلى هذه الأداة نضغط على ويندوز R ثم نكتب MRT. إذا تفتح لك هذه النافذة، وهنا مكتوب يعني أن هذه الأداة لا يمكن أن تكون بأي حال من الأحوال بديلا عن برنامج الأنتي فيروس. لماذا؟ ببساطة لأنك تقوم بفتح الأداة لتقوم بعملية فحص البرامج الخبيثة، وهذا لن يحميك من الهجومات الخارجية مثلا من الإنترنت كما تفعل برامج الأنتي فيروس. لهذا فهي ليست بديلا عن الأنتي فيروس. إذا سنضغط على Next. هنا عندك يعني 3 خيارات. إذا أنت تريد أن تقوم بعمل سكان سريع أو فحص سريع، أو هنا فحص كلي يعني عميق ودقيق، أو هنا ممكنك ببساطة أن تقوم بتحديد الفولدر المعين أو البارتيشن. يمكن مثلا بارتيشن سي فقط، فليكن مثلا هذا هو الذي سنقوم بفحصه، يعني أشك مثلا فيه، ثم
next. الآن يقوم بفحص هذا المجلد اللي يخبرك إذا كان هناك برامج خبيثة ليقوم بإزالتها فيما بعد. لحد الآن لم يجد أي ملف ضار، وهنا الملفات التي قام بفحصها، وهنا يعني بداية الوقت، وهنا الوقت المستغرق إلى حد الآن في الفحص. تنتظره بعد الانتهاء من الفحص سيعطيك يعني إذا كان هناك ملفات ضارة سيعطيك يعني نافذة مثل هذه، يعني ويقول لك يعني إذا أردت أن تقوم بعمل ريبير يقوم بإصلاح المشاكل بسبب البرمجيات الضارة، أو إذا لم تريد إصلاحها يمكنك اختيار عدم الإصلاح. يعني هنا ملاحظة، سنعيد يعني أفتح الأداة. هنا الليست أو قائمة بالبرمجيات الضارة التي تقوم هذه الأداة بمعرفتها، يعني هذه مجموعة كلها من البرمجيات الضارة. فبحسب الموقع الرسمي لمايكروسوفت MSRT، يعني اختصار Malicious Software Removal Tool، يعني تصدر يعني كل شهر كجزء من تحديث الويندوز. يعني بعد كل شهر في تحديثات الويندوز، عندما تقوم بتحديث الويندوز فيتم تحديث هذه الأداة، أو يمكنك تحميلها من الموقع الرسمي لمايكروسوفت. إذا واجهتك أخطاء متكررة يعني في حاسوبك، مثلا بطء الحاسوب، تعطل مفاجئ للنظام، ظهور الشاشة الزرقاء، قد تكون يعني عدة أسباب، لكن من بين هذه الأسباب الأخطاء الموجودة في ذاكرة الوصول العشوائي أي الرام، وهي من أحد الأسباب الأكثر شيوعا لظهور يعني الشاشة الزرقاء. بالتالي فإذا كنت تشك أن هناك مشكل في رام عندك أو تريد يعني التحقق من ذلك، فهناك عدة برامج يمكننا تحميلها من الإنترنت تقوم بهذا العمل كميمتست، لكن هناك أداة مدمجة في الويندوز وهي تقوم بفحص شامل للرام تسمى Windows Memory Diagnostic. إذا للوصول لهذه الأداة يمكنك ذلك يعني من خلال البحث. تضغط هنا يعني تكتب memory، يمكن تكتب إذا كانت عندك ويندوز 10 مثلا Windows Memory Diagnostics ستفتح لديك، لكن بالنسبة لي اكتب memory حتى تظهر عندي هنا Diagnose your computer's memory problems. عندما أضغط عليها سنفتح هذه النافذة. كذلك يمكننا الوصول إليها من عبر الضغط على Windows R، ثم سنكتب هذه الكلمة ثم نضغط اوكي. اذا هنا عندنا اختيار، يعني اذا كنت تريد يعني تقوم بالتحقق في هذه اللحظة تضغط هنا، يقوم الويندوز بإعادة تشغيل النظام ثم تقوم بالفحص، او يمكنك ان تقوم بتأجيل الفحص حتى تقوم بتشغيل الكمبيوتر مرة اخرى. سأقوم بالضغط هنا ريستارت. سيقوم الويندوز الآن بعمل ريستارت كي يقوم بالتحقق. إذا كما ترون هذه الأداة يعني أن يقوم الويندوز بعمل سكان للرام، وهنا ستاتيوس حاليا لا يوجد مشكل. إذا كان مشكل في سيعطيك تحذير. يمكنك الضغط على F1 للمزيد من الخيارات. الاختيار الحالي هو ستاندرد، اختيار العادي بالنسبة للبيسك، وهو يعني الويندوز سيقوم بعمل فحص سريع للرام، هذا لا أنصح به، لكن بالنسبة لإكستاندد سيكون الفحص أعمق ودقيق جدا. بالتالي إكستاندد ستأخذ وقت أطول بكثير من ستاندرد، وهي الحقيقة هي أفضل بالنسبة إذا كنت تريد أن تقوم بفحص دقيق للرام. بالنسبة للكاش كما هنا مكتوب اضغط على تاب، سنتركه ديفولت أفضل. سأضغط F10 لأؤكد الاختيارات التي قمت باختيارها. الآن يقوم بعمل تحقق، سيأخذ بعض الوقت. إذا يعني تم الانتهاء من عمل الفحص. أنا أخذ مني 12 أو أقل قليلا، وأنت بالنسبة لك على حسب يعني الحاسوب والرام خاصتك. عند الانتهاء من الفحص يعني تظهر هنا notification عن تقرير، لكني لم أضغط عليها. نضغط من هنا ثم Events Viewer قد فتح. نضغط هنا على Windows Logs ثم System، ثم نضغط على Filter Current Log أو من Action Filter Current Log. من هنا Event Sources سنبحث على Memory Diagnostics Result ثم أوكي. كما لاحظتم يعني هنا يخبرني أن ليست هناك مشكلة. أو من Find ثم تكتب هذه يعني بدون أن نذهب إلى Filter Current Log ثم Find Next ثم يعطيك تقرير. إذا إلى هنا ينتهي هذا الفيديو. أشكركم على حسن المتابعة، وإلى اللقاء إلى حين فيديو آخر أو جزء آخر من برامج وأسرار وحيل الويندوز.